तशरीफ लाएंगे मुसाहिब नंबर 30 और इनके बाद तैयार रहेंगे मुसाहिब नंबर 28। जी आप पढ़ेंगे पहला सवाल। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यतलूनहु हक़्क़ तिलावति उलाइका युमिनून बिहि व मन यकफुर बिहि फउलाइका हुमुल खासिरून। واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم أن وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال
दूसरा सवाल वआति ज़िल क़ुरबा हक़्क़हु वल मिस्कीन वब्न अस्सबील वला तुबज़्ज़िर तबज़ीरा। वआति ज़िल क़ुरबा हक़्क़हु वल मिस्कीन वब्न अस्सबील वला तुबज़्ज़िर तबज़ीरा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. وإذ قال إبراهيم ولا تجعل يدك مغلولة عنقك ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط كل البسط فتقعد ملوما محسورا. بس سؤال نمبر 3 فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم
على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا وإنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله وإن كنت نون ساكن का कौन सा कायदा है इफ़ाई हकीकी का कायदा होगा काफ का मखरज बयान काफ का मखरज ज़बान का बीच और उसके मुकाबिल ऊपर का तालु जाइए